السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده بقى هنعمل مع بعض أكلة سمك حلو جدا. في سمكية لوط بجيبها وبنضفها حلو، ممكن تخلوا حتى اللي بتجيبوها منه ينضفها لكم، واحنا طبعا بنيجي ونعيد عليها وبنغسلها وبننقعها حلو جدا في مية وليمون سكر ملح دقيق، وننقعها كمان مرة، وممكن رشة صغيرة خالص من الخل ما بيثبتش الزفارة ولا أي حاجة، ونعملها مره واثنين وثلاثه لغايه ما نلاقي الميه ريحتها حلوه جدا. وبعد كده انا برضو عصره لها ليمون كتير علشان الحاجات دي برضو بتبقى فيها زفاره. هنعمل لها خلطه جميله، بصل مكعبات فلفل حامي، وبعدين الخلطه بقى بتاعت السمك الجميله بابريكا كركم كمون طبعا للسمك وملح، وهحط بقى ايه توم. هحط بقى هنا في البدايه معلقه كده من معجون الفلفل، وهحط توم برضو، وانا حاطه هنا ملح. هنحط بقى التوابل معاه، وهنبدا بقى نقلب الخليط ده كده كويس مع بعض. ده اللي هنبطن بيه السمكيه بتاعتنا. انا عصره لها ليمون، بس برضو هعصر لها ايه ليمون تاني. السمك صراحه بيبقى عايز ليمون، يعني كل ما نحط له ليمون كل ما يبقى احلى. ممكن بقى كمان نحط لها معلقه كده من دبس الرمان، بتديها طعم حلو جدا، برضو بتضيع الزفاره على فكره. ورشه بسيطه خالص من خل التفاح، رشه بسيطه خالص، برضو بيساعد على فكرة على تسوية السمك. الخل من الحاجات الحلوة جدا، بيزود التسوية. بنحطه في السمك، ممكن الفراخ نقطة بسيطة منه كده بيبقى حلو جدا. هنقلب بقى الخليط ده كده كله مع بعض. حطينا الملح وحطينا كل حاجة، وبعدين هنمسكها بقى كده. انا طبعا غاسلين ايدينا، ممكن لو حابين تلبسوا جوانتي. وهنفتح بقى السمكية بتاعتنا، وهنبدأ بقى ايه نحشيها حلو كده جدا بالخلطة بتاعتنا دي كده، فوق ومن تحت كده كده. نعملها زي مساج كده من الخلطة الجميلة دي. وهنجيب بقى كده البصل، وهناخد معلقة كمان من الثوم ونمسكهم ندعكهم حلو كده، ونجيبها هنا بقى كده ونملاها بالخلطة دي كده، وندخلها فيها كده من جوه، بتبقى في منتهى الروعة. ندخل كده، ولو نقدر نفتحها كمان للآخر بتبقى حلوة اهي كده. وهنمسكها بقى نقفلها، وهنجيب برضو السمكية بتاعتنا، وهنبدأ بقى ايه نعمل لها بس فتحات بسيطة كده. بقية الخلطة بقى الجميلة بتاعتنا دي نجيبها كده ونحط بقى كده جوه الفتحات، ونمسكها كلها كده نعمل لها ايه تدليك كده. خلاص بصوا، هي شربت من الخلطة بقت حلوة جدا. طبعا احنا هنسويها في الفرن، فهنجيب بقى الصاج بتاعنا. هنجيب بقى كده السمكية الجميلة بتاعتنا كده اهي. هنجيب بقى الخلطة كمان اللي بقت بتاعتنا، هتبقى حلوة جدا برضو، نحطها في السمكية كده، وهندخلها بقى الفرن، هتطلع معانا حلوة جدا. وهنرش بقى عليها كده برضو ليمون، هنغرقها بقى ايه ليمون. هي عليها ليمون، هي خدت بصراحة كمية ليمون كتير جدا. هدخله الفرن. لو حابين برضو نديله رشة من الزيت، بس هو بصراحة بينزل الدهون بتاعته. نحطه بقى على درجة حرارة 250، تكون درجة حرارة الفرن عالية. ان شاء الله بقى يطلع معانا حلو جدا ويعجبكم بإذن الله. بصوا كمان الخلطة، بصوا الخلطة بتاعتنا جميلة جدا، شايفين؟ ان شاء الله تعجبكم بإذن الله، واشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.